السلام عليكم يا أصدقائي، معكم اليوم يوتيوب جيمر. يا أصدقائي، اليوم يا أصدقائي راح نكتشف المحيط يا أصدقائي من تحت الماء يا أصدقائي. إذا عجبكم الفيديو يا أصدقائي اللايك والاشتراك وليتس جو يا أصدقائي. واو كريم دول يا أصدقائي. نفس يا أصدقائي، إذا خرج وليتس جو. يوجد أثبات يا أصدقائي. من هنا ويضرب واحد ويهدى. نغير المنطقة الانتقالية. في المحيط يا أصدقائي. يوجد الدلافين. اصعد. دلافين يا أصدقائي. واو المحيط رائع. والدلافين لا تسبح. أوه. نقل. خرج. هذا بالله. يا أصدقائي دورة. المحيط يا أصدقائي. أصدقائي يا أصدقائي شوف براحتنا التي تحت المحيط يا أصدقائي. المحيط واو ده الدولفين. واو تحت الماء أفضل يا أصدقائي.
تهتل بيه. شعور رائع يا أصدقائي الغاء. واو. استيقاظ المرشد يا أصدقائي. واو. لا يصدق الشعور غريب. جميل يا أخي. المنزل يا أصدقائي. واو والله شعور رائع. مين فيكم يحب الغطس تحت الماء يا أصدقائي؟ لا أنا بحب الغطس تحت الماء. يا أصدقائي جودتها لما رغم. وطفال. وات هي أصدقائي الجود في الماء هذا. أصدقائي اللعبة في البداية أصدقائي. واو واو واو. جدا رائع. يا أصدقائي والله شعور رائع رائع جميل جدا. أول مرة يا أصدقائي أستخدم سكرياتي يا أصدقائي. مستكشف راحتنا في تدريج ثواني يا أصدقائي. واو.
والله الحياة أجمل يا أصدقائي. ب- و- يا أصدقائي لو الفيديو ده يعجبكم يا أصدقائي اضغطوا زر لايك يا أصدقائي، واشتركوا في القناة يا أصدقائي. انشروا يا أصدقائي إذا عجبكم هذا الفيديو يا أصدقائي. لا آسف يا أصدقائي سيستعمل كرياتيف يا أصدقائي، إذا استعملنا سيرفايفر يا أصدقائي. وهذا كان معكم اليوم من كتاب